معليش دقيقة الله يستر. تعيش حبس لي ال poste ما فهمتش واش باه. اه. خاوت فلاح حبوا يزوجوا اختهم بالسيف وما لقاولهاش راجل، وحبوا يصيدوا لها واحد من برا ويحليلو اللي طاح في يده. ادخل خويا ادخل، ما فهمتش واش باه. ما فهمتش كاع واش باه، ما نقدرش نمشي بها poste على بالك. اسمح لي ديرونجيتك. هكا حلوان. تاع حلوان. تاع حلوان. تسكن في وهران. نخدم تما. وين تسكن؟ تيزي وزو. هكا رايح بعيد وصلك. طاكسيات اللي راح لعين دفله. وين تسكن؟ في عين دفله. الله يبارك. واسمك؟ سلام. الله يبارك. واسمك؟ ما فهمتش واش باه مصباح نضارب معاه. شوف شو يصرالي. ما نحبش يتصرالي. أمزدموا خاوتها كاع خشانو ما يفهموا والو. بلال champion d'Afrique في التايكوندو، منور عقون وما يفهم والو. ابراهيم رشا في الحباس على جال. قلت لك ما تعطيلهاش طوموبيل. واش راكي ديري؟ قلت لك ما تعطيلهاش طوموبيل. قلت لك عيب اروح طوموبيل. كنت خرج من الحبس هذه سمانه على جالك. شنو ندير معاه؟ خونا خونا. انا عندي طريق خويا. ها ما يقول لي ربي شكون هذا؟ نبيل. نبيل. شكون هذايا؟ انا نهضر معاك. شكون هذايا؟ حميد. حميد انت معاه. عندي سمانه ملي خرجت على جلالي. خويا انا خاطيني، انا خاطيني عاد كيفاش معاها. بغينا نقعد معاها. واش كدير معاها؟ هي قالت لي خويا انا جيت اقسم بالله هذا هو اللي يا خو احنا خاوتها. هذا عنده سمانه ملي خرج من الحبس هذايا على جال هذا. اصبر ما تضربها، ما تضربها. خليني نروح خويا، خليني نروح. ما تروحش، ما عندك وين تروح اليوم. باش نقول لك حاجة تسمى من الاخر، هذه دوك نقتلها وانت دوك نقتلك، بين زوج ماكمش حين تروحوا منا parce que قبضتك داخل طوموبيل. انا اقسم بالله خاطيني. الله يشفى لي في صحتي. كيفاش شوف عندي سمانه ما خرجت من الحبس على جالها. هضر راني نهضر معاك. شكون دير معاها؟ الله يجبالي في راس ما بعدك انا بديت نتقلق مانيش خاطر. لا لا الله يجبالي. وين كنتوا؟ اقسم بالله العظيم ما نعرفها. كيفاش شنو؟ شوف صاحبي من الاخر دوك تفتح عليها. بدي خليني نهضر مع واحد جان. اهضر مع خويا الكبير. اي والله روح نهضر. خليني نهضر معاه هنا. هضر معاه هنا، هضر معاه هنا، هضر معاه هنا. شتي بهدلتينا. خويا انا فايت، انا فايت، انا عيط عندي طريق. تفهم عندي طريق. عيطت لي قالت لي ال poste en panne. دخلت معاه. اللي قال في ال poste. هذا ما يا اخو هذا عقون ما يهضر ما يسمع. هضر معاه تحرك بينا. لا لا روح بعدك وين تروح اليوم؟ وينك راح؟ خليني نروح. يا اخو يا اخو ماشي نحقروا فيك. انا والله راكم تحقروا فيا، قسما بالله راكم تحقروا فيا. يا خويا شوف شوف هذا محمد هذه بتاعك. ايه محمد. محمد انا جبتي جبت عند البيت. قالت لك قاعد لي مع طفله اختي في طوموبيل. عيطت لي طفله قالت لي ال poste راه en panne. قلت معاها الرجل. ما تهضريش، ما تهضريش. كيفاش؟ انا واش واش دير؟ واش دير؟ شندير يا خو. واش قلت شندير ولا شندير؟ يا خو هذا خويا. تسمى انت راك حاب الضرب، تسمى انت راك حاب الضرب. عباك انا شايده روحي. عباك بلي راه اصبر نحكي شوية. لا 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 عباك بلي اليوم نقتلك. عندي سؤال. لا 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 نقتلك. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. طفله اروح. هضري انت يا هضري ما انت. عارفه كان حاجة يخطبني. زيد يا روحي. تعرفيني انا، تعرفيني. لا لا بضربوا بضربوا دنيا دنيا. اصبر نهضر معاه، اصبر ماشي. مودي ارفدي مودي. روحي تشوفي انت منا. ريحي تشوفي معاه، ريحي تشوفي معاه. مودي امسح يديك وجهك. روح على الحيط على الحيط. الحيط. ايوه. بالك يا خو يا خو. واه sac à dos تسمح فيها. Normal نسمح فيها، وانت كي تجيو لك ثلاثة ولا اربعة تسمحش فيها sac à dos. ولا في مفتاح. ها؟ انا مفتاح. ما فتحش انا، يكذب عليك. اسمع حنا. سامح. تهلا في روحك على خير.